لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بل لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا كريم يا رحيم يا كريم صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله على محمد صلى عليه وآله وسلم قد جاءكم من الله نور قد جاءكم من الله نور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي